كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم माशाल्लाह बहुत अच्छी तिलावत बस यो मुझे हाथ नीचे खड़ा रहेगा उस्ताद हम भी वीडियो बनाना فأرسلوا واردهم فأدلى